سلام، اش اخباركم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير. المهم، اجابه الاسئلة ديالكم حول مباراة القيم. الشهادة المطلوبة اللي هي شهادة الاجازة وفما فوق، يعني اجازه ماستر فما فوق. التخصص كيف ما كتعرفوا جميع التخصصات، ولكن الاسبقيه دائما لاصحاب القانون والاقتصاد وكذلك على الشريعة. بالنسبة للسن كيتراوح بين 21 و 35 سنه، اللي عنده اكثر من 21 واقل من 35 سنه. رابط التسجيل كيف ما كتشوفوا هو اللي قدامكم، concours intérieur gov.ma، هذا هو الرابط، غتلقاوه في اسفل الفيديو. بالنسبة للطول في الشباب او الذكور متر و70، والاناث متر و60 فما فوق. افتتاح التسجيل غيكون البداية ديال نهار 17 يناير، واخر اجل غيكون نهار 25 يناير. الوثائق المطلوبه: نسخه من بطاقة التعريف الوطنيه، ونسخة من الشهادة المطلوبة اللي هي شهادة الاجازة او فما اكثر، واستماره ديال التسجيل. نهار تسجلوا غتسحبوا واحد الاستمارة كتخليها عندك، وجوج تصويرات. بالنسبة للشكل ديال المباراة كتكون مواضيع و QCM، كيعطيوكم مواضيع. يعني بالنسبة لل QCM راه كلشي ولا معتاد لها. بالنسبة للمواضيع كيعطيك واحد الموضوع عام يقول لك تحدث عليه، ويعطيك واحد النص بالفرنسيه ويقول لك ترجموا اللغة العربية او العكس. المهم هو انهم كيطلبوا جوج اللغات، سواء فرنسيه، اما تكون فرنسية ولا l'anglais ولا اسبانيه. المهم ضروري تكون عندك لغة من هاد اللغات. الانتقاء كيعتمد على الشواهد والخبرة والسن. وكيف ما قلنا راه الانتقاء بالنسبة للناس ديال القانون والاقتصاد كيكونوا شوية طالعين في القانون والاقتصاد. الاختبارات ديال المباراة كاين الكتابي وال psycho الشفوي، يعني داكشي بحال الشكل ديال البوليس تقريبا جميع المباريات العسكرية والشبه العسكريه. الاجراء ديال الامتحان غيكون ان شاء الله في 26 فبراير. المركز الامتحان غيكون بالرباط، وعدد المناصب كاين 200. هنا قالك تشتمل المباراة على ثلاث اختبارات كتابية: موضوع عام باللغة العربية، يعني أول حاجة هو موضوع على القانون العام ولا على أي حاجة عمومية باللغة العربية حول مجالات الحكامة الترابية، التنمية الجهوية، والإدارة الإلكترونية. يعني المهم الناس اللي ضابطين القانون العام راه غتكون الأمور عندهم سهلة، يعني كتعلق بموضوع قانون عام. وكذلك موضوع عام باللغة الفرنسية حول المستجدات القانونية والاقتصادية والاجتماعية والسياسية والبيئية، هذا باللغة الفرنسية. اختبار QCM حول الثقافة العامة، يعني الثقافة في جميع المواضيع، تاريخ المؤسسات الوطنية ومهام وزارة الداخلية. المهم راكم عارفين هاد الأمور كتكون في البوليس بزاف. وملي كتنجح في الكتابي كدوز المترشح كيدوز ال psycho، من وراها غيدوز الاختبار الشفوي، والله يوفق الجميع.